السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ شوفوا هذا المكان علفته قبل كم يوم كنت اعلف بيه، وهسه اجيت اصيدا هم علفته وجيت اصيد. هاي انا هسه على البلم وجاي اصيد، الله وكيلكم كله ببلطي، صار لي تقريبا ساعة كله بلطي، ولا سمتية طقت عندي ولا شانقة ولا شعم. هذا المكان هذا اللي تشوفونه الله وكيلكم كان متروس سمتي وحمري وبني والله بالله. بس شوفوا هسه البلطي هذا اللي ما ادري منين اجانا، اللي يعيش حتى تكرمون بالمنهولة. شوفوا تارس الماي، حسر عليك الذب الطعام، طلعت لك بلطية. اخوان هذا صيد العصرية كله بلطي، لا سمتي ولا شانق. هذا ما ناكله الله وكيلكم، راح يروح للبزونة، ماكو، كله بلطي.